الله تعالى وبركاته. تحياتي لجميع المتابعين ديالنا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. كنتمنى ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال وفي صحة جيدة باذن الله. اليوم جينا نردوا على بعض الميكروبات والسعايه والطلابه ديال السوشيال ميديا اللي راهم عارفين راسهم، وال message واضح والبرقيه واضحه. اول حاجة بغيت نقول لواحد الشخص بان واش السوشيال ميديا، واش اليوتيوب ديال باك ولا ديال امك؟ يوتيوب ديال الجميع، واليوتيوب السوشيال ميديا يبغى يقدم واحد المحتوى نقي، واللي بغى يوعي بنادم ويعطيهم واحد المحتوى نقي غادي يعطيه لهم. ولا كان غادي يوسخ السوشيال ميديا، انا ما قلت حتى شي عيب. الا كتوسخوا السوشيال ميديا بالسعايه والطلبة، من الاحسن خرجوا مباشرة الشارع. علاش كتخبعوا مور الكاميرا، كتبقاو تبلبلوا، كتبقاو تهضروا بزاف؟ من الواقع صعيب بزاف عليكم هادشي. علاش؟ والحمد لله مؤخرا على ما كنشوف انا واحد النسبة ديال الناس الحمد لله اللي تواصلت معايا واللي خلات لي commentaire ديالها، بزاف الناس اللي عاقت فاقت بهذا المستوى الهزيل ديال هاد اللي كيسميو راسهم قال لك اسيدي youtubeurs. باش youtubeurs؟ باش؟ واش غير اللي بانو ال plan دخل جوجل طق طق دير قناه، دخل ارا ما عندك ارا مباشرة السعايه. السوشيال ميديا خصك باش تفيد الناس، ماشي وصفات رياضيه، ماشي وصفات بالادويه، ماشي صنعه، شي حاجة اللي يمكن الانسان يستافد منها، ما كيكونش عارفها الانسان كيستافد منها. كتحط واحد المحتوى نقي، ماشي غير كتدخل كتبقى عطني فلانه، صيفط فلانه، صيفط فلانه، صيفط فلانه، تا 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 تا. شي الناس راه عاقت، واحد الفئة الحمد لله اللي صراحة اللي عاقت وفاقت من هذا المخدر اللي كديروا لهم اصلا. والله العظيم قسم بالله، شكون اللي بقى في السوشيال ميديا؟ غير وسخ. ها امي كدا، ها لالا كدا، ها لالاهم كدا، ها هادي كدا. ما فهمتش، ولا كيعبدوا الشارفات، ولا كيعبدوا الصنك، ولا كيعبدوا اي حاجه، اي حاجه. هبل هبل نيشان. دابا يمشي يقول بغى شي صخرة ولا شي رخامه، راه حتى هي كتفرق، راه فيها البركه، غادي يمشيو غادي يعبدوها غادي. ولكن كيبقى دائما المعقول هو المعقول. حيد هذيك اللعبة ديال كندبر على راسي ولا ما كندبرش. واش عارف راسك المحتوى اللي كتقدم؟ واش ملي كتزيد ولادك وكتزيد عائلتك وكتزيد المحيط ديالك اللي هي اشرف، اللي خصو يكون اشرف، اشرف من الشرف، تزيدهم وتجلسهم مع اللي يسوى واللي ما يسواش. واش عارف راسكم اش كديروا؟ ما عارفش راسكم اش كديروا. كما كانت شي عاهره كتخرج وتقول حقا هذا مجيهتي وهذا ولدي وهذا تاتات وهذا، هذا راه خاوية هادشي كامل، هذه غير سينما. كنتمنى من المشاهدين المتابعين ديالنا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن انهم يعيقوا شي شوية ويفيقوا من السبات ديالهم ويعرفوا بانهم راهم غير لاعبين عليهم غير السينما. à part انكم كديروا الخير فعلا، نتوما القصد ديالكم انكم كتبغيو ديروا الخير، ولكن هاد الناس هادو عندهم واحد التنويم مغناطيسي كيديروا لكم بلا ما تعيقوا. شنو هو التنويم المغناطيسي؟ ماشي سحور ولا شي حاجه، لا لا لا. كيرجعوا بداك الصفة ديال المسكين وديال، ولكن ملي كيجي شي واحد وكيقيس لهم النقطة ديالهم، وشوفهم كي كيخرجوا بالوجه ديالهم عاوتاني، كي كيتسيفوا، شوف كي كيتسيفوا. ونصيحة مني كاع اللي باغي يدير شي قناة ولا عنده شي قناة ونقيه باغي يخليها نقيه، من الاحسن يخليها نقيه. والله العظيم هذه نصيحة من عندي. يقدم شي محتوى اللي يستافدوا به الناس، يقدم شي مواضيع. ها هي دابا مشكل اللي وقع ما بين الجزائر والمغرب. هذا النوع هذا كاع اللي كيتكلم على السعايه وعلى الطلبه، اقسم بالله شي واحد ما خرج بشي موضوع ولا تكلم في هذا الموضوع. عرفتي علاش؟ كيهمهمش هما داكشي، هما كيهمهم غير راسهم، كيهمهم غير داكشي اللي كيديروا. ولكن كما تيقول المثل، قال له اش كان باك؟ قال له نعم سيدي كان كينفر. وقال له الحمد لله على رمضان تقادا. قريب ان شاء الله غادي بزاف ديال. الفئة اللي مازال في السبات ديالها ومازال في المغناطيس ديالها، ان شاء الله غا قريبه تفيق ان شاء الله وغتنوض من السبات ديالها. حنا ما كنحسدو حد، ما كنتبعو حد، ولكن حنا كنبغي نوصلوا الحقيقه. بركة وكافي عليكم هاد الشوهه اللي شوهتوا السوشيال ميديا وهاد السعايه وهاد الطلبة اللي ولات عندكم مخلطه في الدم. حسبنا الله ونعم الوكيل. تحياتي لجميع المتابعين ديالنا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. كنتمنى ان شاء الله تشوفوا فيديو واحد اخر ان شاء الله. السلام عليكم.